شحال من مرة قالت باغية نبدلو، باغية نصلحو، راني باغية نخليه راجل مليح. وشحال من راجل قال انا داير كيما هاك، اللي يبغيني يبغيني كيما انا ويتقبلني كيما انا. اليوم نهضروا على الحقيقة اللي توجع شوية، واللي هي الراجل فعلا ما يتغيرش، صح يتبدل وبقوة مع امرأة معينة. وشكون هي هاد المرأة وعلاش يتغير معاها؟ و est-ce que كي يتغير هل هو تغيير حب ولا خوف ولا احترام؟ خليك معايا للنهاية، لأنه هذا الكلام رايح يفيق بزاف نساء، رايح يفيق بزاف نساء من وهم خطير. أول حقيقة اللي تقبليها أنه الراجل يقدر يتغير، بصح ما يتغيرش بكثرة الطلب، ما يتغيرش بالطلب أصلا. راجل يكره كي تطلبي منه حاجة، parce que إذا طلبتيها منه أصلا يغانن وما يديرهاش. سمعيني مليح، راجل ما رايحش يتبدل parce que بكيتي، parce que صبرتي بزاف، parce que ضحيتي بنفسك، parce que توسلتي له. التضحية ما تبدلش الرجل، التضحية تخليه يرتاح. وكل ما زاد عطاك زاد عطاؤك بلا حدود، كل ما زدتي بديتي تمدي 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 بدون حدود، كل ما ينقص تقديرك في عينيه. انتي راكي حاسبه روحك كي تبداي تمدي له بدون حدود وتضحي ومنها غادي تكبري في عينيه، هي العكس، رايحة تطيحي من عينيه. الراجل يتبدل كي يحس ماشي كي يسمع. تاني حاجة او تاني حقيقة، الراجل يتبدل كي يخاف يفقدك. الراجل يتبدل في لحظة واحدة فقط، كي يحس روحه باللي ما كيش مضمون، ما كي يحسك انتي ما كيش مضمونه، ويحس روحه بلي قادر يفقدك. ماشي غيره وماشي لعب. كي يشوفك وليتي calme اكثر من اللازم، ما وليتيش تبري، ما وليتيش تطلبي الاهتمام، ما وليتيش تطلبي منه، وركزتي على روحك اكثر، هنا يبدا يخمم ويبدا يخدم في عقله، واش نصرالها، علاش ما ولاتش كما كانت، سما قادر نخسرها. هذا هو الخوف من الفقدان، والخوف من الفقدان اقوى من الحب des fois. Alors هذه هي المرأة اللي يتغير معاها الرجل، ماشي المرأة، ماشي لازم تكون شابة بزاف، ماشي لازم تكون طيبة وحنينة بزاف، ماشي لازم تكون تعطي اكثر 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 من اللازم. لا، المرأة اللي تعرف قيمتها ما تستناش يقدرها، بل هي تقدر روحها وتفرض كما قال لك شخصيتها وتفرض روحها بهدوء. المرأة اللي ما تتعلقش، تحب بصح ما تدوبش، تبغيه بصح ماشي حتى تدوب وحتى صاي تبين لها بلي ما تقدرش تعيش بلا بيه. المرأة اللي ما تهددش، اذا تعبت وشافت كما نقولوا فات les limites ولا ما راش يحترمها ولا تشوف حاجة ما عجبتهاش تروح بصمت. المرأة اللي عندها حياة، عندها اهداف واهتمام بنفسها وعندها حدود، تسبق روحها على اي حاجة في هذه الدنيا. هذه هي المرأة، هذه هي المرأة بالذات اللي رايحة تبدل الراجل. هاد المرأة ما رايحش تقول له تبدل على جالي ولا تطلب منه، بصح وجودها هو اللي يهدر بلا ما تهدر هي. وجودها رايح يقول له في عقله باللي يا تكون قد المقام يا الله يسهل عليك، يا تكون قد المقام يا روح. des fois تقولي في عقلك علاش هذيك المرأة ماشي شابة وراجلها تبدل كي تزوجها، ولا منها ما كانش، ولا منها ما يشوفش، علاش انا شابة عليها ومنا وقارية عليها، علاش هذيك تبدل معاها وانا ما تبدلش، علاش هذيك يبغيها وانا ما يبغينيش. مازال ما عرفتش السؤال، هذا السؤال يوجع. علاش تبقاي تقولي علاش معاها تبدل ومعايا لا؟ نقول لك علاش حبيبتي، parce que معاك انتي راه à l'aise، راه مرتاح زيادة، parce que انتي دائما متاحة، راكي H24 موجودة، و parce que سمحتي له اكثر من اللازم. ماشي parce que انتي ناقصه، لا، بالك انتي تكوني شابه على هذيك المراة، وبالك تكوني قاري عليها لا خاطي الزين، ماشي انه ناقصه ولا non، لكن لانك انتي عطيتي بدون شروط، بلا ما يشرط عليه وبلا ما انتي مديتي اكثر من اللازم. الراجل يتبدل ويبدل السلوك تاعه حسب المعاملة اللي يلقاها. علاش يقول لك راجلك كيما تربيه، ولدك كيما تربيه، وراجلك كيما تولفيه. ورايحه نولهكم لواحد الخطأ قاتل ديروه بزاف بزاف، نسا يديروا هذا الخطأ. واسمه هو الخطأ هذا؟ هي تقول هذا الراجل ماشي مليح، par exemple يشرب ولا عافاكم عافانا الله كامل، ولا يضربها، ولا تقول لك نصبر حتى يتبدل. كي تقول هاد الهضرة نصبر حتى يتبدل، واسم يصرى؟ العمر يروح، الكرامة تنقص، والحب يموت، والتغيير ما كانش، ما يجيش. شفتوا كيفاه كلش يتغير الا هو. الراجل يتغير في البداية ولا ما يتغيرش jamais. اذا ما يتغيرش في البداية صاي ما يرايحش يتغير معاك jamais. Alors دوكا رايحين نوصلوا للنقطة الاساسية تاع هاد ال sujet، كيفاش تكوني هذه المراة اللي يتبدل معاها. رايحة ما نكثرش معاكم الهضرة parce que الفيديو راه طويل شوية. رايحة نعطيكم خطوات كتبوهم في cahier ولا باش ما تنساوهمش. الخطوة الاولى، بغي روحك قبل اي واحد. كتبيها بهذه العبارة، حبي روحك قبل اي واحد. حاجة الزوجة، حطي حدود من الاول، حطي des limites من البداية، ماشي حتى تطفر. ثالث حاجة، ما تبريش قلة الاحترام. رابع حاجة، ما تخافيش من الخسارة. وخامس حاجة، خلي عندك كرامة أكثر من التعلق. المرأة القوية ما تطلبش التغيير، تعيش بالطريقة تاعها، واللي يستاهل يبقى يتغير وحده. وفي الاخير رايح نقول لك راجل ما يتبدلش juste مع المراة اللي ما تقبلش اقل من قيمتها. واذا حسيتي روحك تتعبي باش يتبدل معاك، هذا هو la réponse تاعي لك. Alors قولي لي في التعليقات، هل التغيير حب ولا خوف من الخسارة؟ إذا حسيتي كلامي ليك اليوم هذا لمسك، ديري لي j'aime واشتراك باش نوصلوا الرسالة لكل مرأة راهي تضيع روحها مع الشخص الغلط. Alors تهلاو لي في رواحتكم، و j'espère يعجبكم الفيديو تاع اليوم. واللي عندها فكرة تاع كاش sujet ولا حابة تعرف كاش حاجة ولا باغي تطول من كاش جهة، قولي في commentaire، وان شاء الله نرجع لكم كامل فيديو خاص لكل وحده.